درتي commentaire و partage، عندك فولار في ال commande ديالك. الجزء الثاني ولا الزواقه الثانية اللي لقات اقبال بالنسبة لل client ديالنا. الزواقه الاولى تسالات، جبت لكم الزواقه الثانية من هذا الجاكار هذا فقط 200 درهم. الجاكار الغني عن التعريف، فيه واحد اللمسة ديال الحرير اللي كيخليه يجي خفيف وطايح بالنسبة للناس اللي كيبغيو جلابه خفيفة. هذا هو افضل اختيار لكم. كاين معنا هذا الباج. بالنسبة لل client اللي باقي ما تابوناش، راه جايب لكم واحد الهوته ما يمكنش في الفيديو الجاي ان شاء الله. كاين معنا هذا اللون هذا، هذا ال burgundy. شوفي معايا la tombée اللي في الثوب كيفاش دايرة. هاد الثوب هذا يستاهل اكثر، ولكن تستاهلوا فقط 200 درهم. partager الفيديو اختي مع صحاباتك. شوفي معايا هذا مسكي ما مصفر ولا محمر واحد شوية، واحد شوية بزوين. شوفي معايا ال marron ديالو كيفاش داير، الوانات فيه جداد. هذا ال marron هذا ماشي marron عادي، marron ومفتوح واحد شوية، فيه واحد اللمعة خفيفة. ها هو الكحل ديالو اسود غري. شوفي معايا اللوين كيفاش داير. نديرو التوصيل في كازا 20 درهم، خارج كازا 40 درهم. اللي بغات تجي تزورنا الافتتاح غادي يكون عما قريب ان شاء الله. درتي commande وبغيتي تجي تاخذيها في المحل، مرحبا والف مرحبا. النمرة ديالي غتلقاوها في صندوق الوصف، تواصلوا معايا. بغيتي اللوان مصورين راه يوصلوك، بغيتي تسوليني على اي حاجة مرحبا والف مرحبا، وبالصحه والراحة.